تحيا رئيس تبون. كل واحد ربي يسهل عليه. السلام عليكم، هيا بالسلامه. امين امين، الله يحفظك. المقابلة يوسف لا ما شفتهاش. الله يحفظ آه، لكم يوسف. رئيسكم، الله يخلي لكم. نعم اخي. ها يوسف. غاية مالك تبدل. أخويا. خويا غاية مالك خويا. المقابلة تاع حمدان وصلايبي شفتها ولا ما شفتهاش؟ لا ما سمعتها؟ شفتهاش. علاش لا لا ما شفتهاش، علاش؟ اه ودي الكشايف، والله انا الكشايف الكشايف الكشايف. والله والله سيدي ما شفتوا شفتها بعضكم. بالله. والله لا تكشفوا غير بعضكم بعض، غير وحدكم. يدوروك يوسف، يدوروك كيما يبغيو. كي يهضروا معاك غاية تولي غاية، كي يهضروا اما البارح مسكين انا نسمع فيها. بدي نسعفوا. هذا اللي راه تحت يوسف، هذا اللي راه تحت الشيطان، هذا الشيطان، هذا عزيز اللي راه تحت. اسكت انت، اسكت اسكت، دوكا هذه هضره تاع اسمع يوسف، يوسف يوسف، ولا لا طيب، والله يوسف، والله لا طيب. راني على هذا اللي راه تحت. والله لا قلبه زين، والله لا قلبه زين، والله. شو هذا عزيز، هذا شو؟ عزيز هذا عزيز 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 هذا. عزيز، الناس راها تموت والناس راها الشيطان تتفش. واش الرئيس هذا صورة تتفش. الرئيس عمي يوسف والله انسان زين، والله انسان طيب، قلبه ابيض. الرئيس عمي تبون يهضر على البطاطا. هذا عنده متلازمات، هذا عزيز عنده متلازمات الدبزه، الدبزو عزيز تاع بصح، الدبزو في خطر دبزو. ياك سمعت واش الرئيس اللي يهضر على عزيز. البطاطا، الرئيس هذا. عزيز الدبزو. واه يا اسمع اسمع، واه يهضر، اسمع اسمع، علاه يهضر البطاطا؟ علاه؟ parce que على بالو شاسر كاع مش كيما الملك ديالكم مع la plage وكاع، الله يهديك. ما عمرك دولة تهضر على البطاطا، ما عمرك. يا اخي يا اخي، هذا اسمع، هذا من الشعب والى الشعب. جزائري جزائري، خليه هذاك غير الشيطان راه تحت، ما تعانداش انت كل حاجة تاع الخير. فهمتي؟ تبون. تنقلب. تبون من الشعب والى الشعب، يهضر على البطاطا الى هذا العدس، parce que راه مع الشعب. كل كلمة راهي في قلبي. يوسف البارح تير، والبارح تير فاش الماء. هيا شوف، اسمع، شوف الملك ديالكم، هيا راه مع les plages ومع jet-ski وخلي يسمى مساكن جيعانين وليا. راحتو راحتو، راه الملك هذاك. ها ها نض ها نض ها نض. اسمع كرغولي، اسمع. عزيز عزيز. واش السرغولي؟ واش السرغولي؟ عزيز، هاد الصوالح يعايروا بهم النساء ويعايروا بهم من على الشيطان. عزيز راك كبير، يبان لي انسان الاخر، ما تبقاش دايرها في راسك تاع نيشان ولا ما تحك العاب، تطلق روحك، ناس بدلت الموضوع صاير. وانا نقول اغلبية الشعب حاشا رجال على ودنيهم قاعدين غير يطوالوا، والرخص والذل والخوف وجميع نتاع الحمير ب 150 الف، وين؟ في العاصمة، ماشي ولايات متدرجين، ولا في قلب العاصمة في زيرالدا، وين قلب النظام. هذا normalement ما ديروش، خاطر علاش؟ كي تدخل عنده سمعه ماشي مليحة، ماشي راجل هذا. هذا هذا normalement هذا. هذا قاهر، هذا قاهر. اسمع، قولوا عندي، اسمع، هذا قاهر يهضر. اقسم لكم بالله العلي العظيم هذا ماشي انا ما كاينش مال، اسمع، ما كاينش مال ابو الحمير والكلاب فما مذبوحين في المروك والله. ما تسعش معنا. يلا هاي هاي السي القاهر، هيا ما كاش معنا. انا كنت عاير يا جزائري. l'équipe تاع راك تعاير في روحك يا القاهر، راك تعاير في روحك. جماعة جماعه، احمد اعطوني غير هذيك الكلمة الله يرضى عليك. تفضل تفضل خويا. عندي غير هذا ال message، un petit message ونهبط. message للجميع المروكي. شهيد هذا ولد شهيد. يا خويا هذه هذا ولد شهيد، هذا ولد شهيد. عزيز عزيز. ما الانسان تسبش ما كيبغي تسبش. يوصل ال message، عزيز. الانسان كي يوصل ال message راه كاين رجال عزيز. يحترمهم. عزيز. اسمع، ياك السيد هذا اللي هبط، والله الا كنحترمه، قال لك جميع اللي مغربي وجزائري كيدعو للفتنة هو ضده. انا كنحترمه، ما خصوش يخسر الهضرة. ما كلامه انا معاه. لا لا شفتي، انا معاه. لا انسان، لا انسان اللي يدير، شوف، انسان اللي يدير الفتنة راه باين باللي ماشي راجل. علاش؟ مواقف الرجال اللي وصى عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم والرجال تاع بصح ولاد الفاميليا وكاع ما يخلطوش، يضحكوا يلعبوا n'importe quoi. هذا عزيز راني نشوف فيه، انا يبان لي انسان كبير يهضر واحد الهضرة ماشي حتى من في بلاصتها. فضلكم، الله يحفظكم، من فضلكم. خلوني ننزل، نقول كلمة وننزل. انا والله الا ضد الفتنة بالله. تفضل. تفضلي تفضلي. معليش ولد بلادي من فضلك. تفضلي تفضلي تفضلي. تفضلي مرحبا ما باختي، راه بغيتش معاه نقطع هضري الهضرة باختي. تاع ولاد بلادي، عيب. الله حضرتك اختي. مانيش انا ما طيحت ما عايرت. انا ما طيحت ما عايرت، انا بنت الاصول ما نطيحش. صح. باينة. اسمعني، انت راك علاك داير دروك الجزائر والمغرب نحن شعب واحد، ça veut dire الله. ما راكش باغي الفتنة. هذا هو الواقع. دروك انا دايرين الفتنة، هادو الله ما عندك، هادو ما عندك، راهم دايرين فتنة. غادي يجاوبك في بلاصة، غادي يجاوبك في بلاصة. هذا يطلع واحد يعايره، يطلع غير واحد يعايره يتبدل الفكرة تاعها تتبدل. قلتها لك ذاك النهار، قلت لك انت ناس ملاح، قعد في الكلمة تاعك، انا نعرفها نتبعها. والله ايش فيه طيب، والله ايش فيه طيب، والله قلبه ابيض. محمد قعد على الموقف تاعك، باغي البلاد البلدان يتصالحوا، قعد على موقف واحد. واحد يقول لك البطاطا والحليب ما كاش، راك ساكن معايا انت، على بالك عندي البطاطا ولا ما عنديش؟ يا ودي هذه كلاب تافه، هذا كلاب تافه، هذا متخيلوا بارك الله متخيلوا اختي. واحد هالحمره هالبعره هذا déjà انا كان هو بصح مول هو حمار، هو هذا حمار، هذاك ولاد بلاد يقبضوه يقشطوه. يا ودي هذا حمار، هذاك هو ولاد بلاد من الاساس يقبضوه يقشطوه. داروكم ينهضروا، سمعوني الخاوه بالك ما سمعتوهاش، كانوا يهضروا على مروه مسكينه اللي القضية اللي صارت تاع مروه، كانوا يضحكوا على مروه. لا حاشا في ال live واه سمعنا واه سمعنا نقطعوا يضحكوا. عليها عند هذا الانسان بنت صغيرة مسكينه قاعدين تضحكوا عليها في ال live تاعكم. السلام عليكم. لا ما ضحكناش عليها ستي، لا ما ضحكناش عليها. انت دابا كتقول ما كايناش. السلام ماشي عادي، ما تجبدوناش ما تجبدوناش ما تجبدوناش، احنا بالله بالشرع ما تجبدوناش. وانتم ما نهضروش عليكم. اسكت عزيز، اسكت اسكت عزيز، اسمعي اسمعي القناة نتاعك ما تجبد. واسمعي اسمعي القناة دخلتوا فينا. اسكت اسمعني خليني عزيز، اسكت. يكون راجل هضر مع راجل. عزيز قالت لك اسكت. ما يقايش الناس بالحجر، سمعتني؟ كنتم على خوتك. انتم ما عندكم حليب، انتم مصائبكم غير ربي عالم بيهم. خليفة على الله درهم تقوبه، خليفة على الله. تجي تشوف تجي تشوف غادي la tension تطلع لك. واش كاين في بلادنا la tension تطلع لك. حنا عندنا كرامة خويا اللي ما عندكمش انتوما. كرامة، ما عندكم حليب، ما عندكم سميد، ما عندكم ماء، ما عندكم بطاطا. مازال تهضر على هذا هو الرعاش، هذا يوسف يوسف الرعاش. والله بصح انتوما مدارين يوسف هذا عزيز الرعاش. لا حول ولا قوة الا بالله. يا عزيز يا عزيز نقول لك حاجة، يا عزيز نقول لك حاجة، نقول لك حاجة. انايا راني ساكن في ولاية من ولايات الجنوب. عاودي خليني نفتح له الكاميرا، نفتح له الكاميرا، نفتح له الكاميرا، دوك نفتح له الكاميرا ماشي مشكل كاع. حليب نديروا له بطاطا، نديروا له كلمة. هاتيرت والله غادي نفتح الكاميرا. يا عزيز يا ربي يا ربي راني ندعي فيها من قلبي. هادو كلكم مسكنين عندكم يديروكم عبيد يا ربي. انتم وبديجا تيقوا في الديار وهما غريانات. حنا عندنا ما عندناش خويا تسيق في الديار تاع الشيرات، تقعد وما عندناش مسيح الصباط، امساحين الصبابيط. والو ما عندكم حليب، ما عندكم. يا اختي يا اختي هذا يسمع. يا اختي اختي هذا في بلادك وهضر معايا. يا اختي هذا ال attention برك، هذا اسمعي وهضروا علينا يا الرخاص. يا اختي يا اختي اسمعيني اختي، دقيقة يا اختي اسمعيني نقول كلمة برك. يا ودي اختي هذا يطلع لك في ال attention برك، ما ديري والو في راسك. هذه بنت سعيد، هذه خلينا ما التفهير، خلينا. احمد عيب والله. دبر لي بالك عزيز. كلمات برك. يوسف. عزيز عزيز يوسف. قبل نهضر معاكم بلاتي. عزيز هما دابا هاد الهضرة تاع الطوابير راه ما كيقبلوهاش، يسموها معيور. لا لا ماشي ما نقبلوهاش خويا، اسمع اسمع ما تبقاش تقولها لهم عزيز. دابا مرحبا مرحبا. اسمع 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 والله يا يوسف يا يوسف قسما بالله كون كاين طوابير نقول لك كاين طوابير والله غير قلت لك. اسمعني خاف من ربي سبحانه. يا اسمعني كلمة برك، اعطوني كلمة نقول له حاجة برك، اعطوني حاجة نقول لكم. يا عزيز نتحداك، يلا ندير معك تحدي. راني ساكن في ولاية من ولايات الجنوب، بعيد على العاصمة 680 كيلو. واسمع نهضر معاك و100 طوابير. نفتحوا الكاميرا ونوري شوف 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 ولا ما تتحدانيش. وراه عز وراه وراه عز وراه عزيز وراه ارجع شوف شو هذا شو هذا هذا شو هذا هذا شو هذا. والله يا ودي تحية لي يا ولد بلادي، تحية لي تحية لي يا ولد بلادي. هذا شو هذا هذا شو هذا هذا شو هذا. ها انت ها الشاطو ها هذا الماء تقلمه تقلمه سيتيرنا. هذا شوف شو سيتيرنا. هذا تعرفوا هذا تعرفوا هذا تعرفوا هذا تعرفوا تعرفوش هذا تعرفوش. شوف الماء سيتيرنا. شوف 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 واش الماء تاع سيتيرنا. هذا تعرفوا سيتيرنا انت. هذا تعرفوا ما عندكمش هذا هذا ما عندكمش ما عندكمش هذا. يا ودي قول له افتح نصف دارك. افتح نصف دارك. اخي الجزائري في الكاميرا تاعك ماشي لهاد الدرجة. اخي الجزائري يا ودي امة محمد، امة محمد فين وصلت؟ لا يا عزيز برك يا عزيز هذا عزيز ما عندك والو ما عندك والو ما عندهاش. العقل كون عنده العقل ما يقولش هاد الصوالح هذا. قلت له نتحداك. ما عندكوش ما عندكوش ابسط حاجة عايش ما عندكوش. ما هكا راه عايش كيما الحمام. ما عندكمش ما يا جماعة. يا محمد يا محمد ربي يرحمه. يا محمد خويا خليني نحدث. يا محمد عزيز افتح علينا شوية تهضر عزيز. 1000 فيديو عندي انا نتاع الطوابير، 1000 فيديو نتاع الطوابير اللي عندي هما عندي. يا كانت ازمة اسمع اسمع هذه كانت ازمة. عزيز عزيز اسمع كان شحال هذه كان شحال هذه كان شحال هذه دابا ما بقاش. يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز 2025 يا عزيز انت عنده مشاكل التحليل. اعطينا جديد يا عزيز يا عزيز. مشاكل راه مصيبة راه واحد المصيبة. اسمع لي يا اخوه الجزائريين، هذا ضربه جن جزائري، ضربه جن غير على الجزائر. هذا ملي ينوض هذا عزيز. يا عزيز يا عزيز انا والله شوفوا خليني نقول لك يا عزيز الا كنت راجل الشمالي هضر عرفت تهضر. يوسف عزيز نتحداك يا عزيز. يا عزيز تعرف 50 دينار 50 دينار والله الا 50 دينار يتسمى بدرهم. اسمع عزيز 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 انا نشوف جوج باكيات تاع كولواز، باكيات تاع كولواز دير 40000. ها الشركة دير 40000 او تهبطها. سمعت راك تسمعني ولا لا السي عزيز؟ زعف هذا الحمار. 40000 80000 عندي في النهار غير تاع دخان. انت تهضر على كيلو تاع بطاطا، هضره تاع التفيش هذه اللي تهضر فيها. والله غير عندك حق صاحبي والله. هذا اتناقشوا بواحد الاسلوب اللي غادي تستافدوا منه. هذا هذا كان انا نهضروا. هذا عزيزي باقي الطوابير باقي هاني باقي كيما الصغير. اسمع يا عزيز نفهمك واحد الحاجة. ولاية واد سوف كان تسمع بولاية واد سوف انتاجها نتاع البطاطا قد اليوم البطاطا اليوم البطاطا نتاع واد سوف تدير 9. انا خلينا ماشي تاع البطاطا نهضروا في شي حاجة اخرى، نناقشوا شي حاجة اخرى. شوف لنا حاجة واحدة، شوف لنا حاجة. هذا ما يعرف عزيز. عزيز. عزيز نهضروا علاش ما نتصالحوا. احنا راه اخوان. ناقشوا باحترام. شوف الله يهدينا، الله يهدينا. شو الرجال كيهضروا، شو الرجال كيهضروا. هذا صاحبكم كيطلع شوف كلمة تحس به بلي راجل، تحس به ولا لا تحس به بلي نحاولوا نشوفوا نصفوا القلوب شوية ونرتبوا القلوب ما بيناتنا حنا وياهم. راه حنا ان شاء الله. راه حنا اسمح يا الاخ يوسف نقول لك حاجة. لا شعب واحد، اسمعني خليني نكمل. حنا رانا شعب واحد في بلدين، والله ما كاين شي فرق ما بين الجزائري والمغربي. المعاناة اللي كيعانيها الجزائري كيعانيها المغربي، والمعاناة اللي كيعانيها الجزائري كيعانيها المغربي، والمعاناة اللي كيعانيها المغربي كيعانيها الجزائري. والله الا بلاد وحده و système واحد وعايشين المعيشة وحده، بلا ما نبقاو نضحكوا على راسنا. لا هما عندهم الطوابير، لا حنا ما عندنا الطوابير. والله الا رانا بحال ما كاينش الفرق ولله الحمد. حنا رانا بلاد وحده. وتفضلوا هضروا باحترام وهضروا بواحد بواحد، وما تطيحوش لبعضياتكم. انا اللي كنصنت لكم. واش شي واحد يوسف، شوف انتم سمعني خليني نكمل. شي واحد فيكم يسير والله يختاروا شي واحد يسير، انا نبقى والله يضركم كما قبل ما تروح هنايا. اسمعني، شتي لا ضرت الجزائر اول المتضررين هو المغرب، ولا ضر المغرب مثلا الجزائر ندفع حرب اهليه وتقاتلوا بعضياتهم، واش حنا غنعيشوا بخير؟ والله العظيم ما كاينش الخير بالله. وكذلك هو مثال غنعيشوا بخير اخويا، غنعيشوا بخير. لا والله ما تعيش بالله، والله ما تعيش بخير وعلى خير، والله ما تشوف والله والله ما يعيش بخير، لا كاينش والله ما تعيش بخير. ايه شوف اسمعني خويا، وكذلك هو لا اسمعني، علاش فول الجزائر، علاش فول الجزائر كاع بالتفوالات، كاع تفول حرب اهليه، علاش ما تقولش يا بلادي؟ محمد كذلك هو مثال. هلا قدر بلا وقعت حرب اهليه في المغرب وتقاتلوا بعضياتهم. نروح نقول لك حاجة، حنا الامة المسلمة كلها بخير. شوف هذا باغي يدير لك حرب اهليه في بلادك كنت ما حاسش به، هذا كيدفع الاموال الطائلة في باش يقسم لك بلادك. في الامم المتحدة اسمع، خاطينا وخاطيكم، الامم المتحدة باش تكلفة بها، حنا خاطينا اخوي. وانت شنو دخلك فيها يا اخي؟ كتدفع في الاموال الطائلة. ما كان ما دخلني احنا، واش دخلنا؟ ما كان ما دخلنا. راه انت بداخل في هذه الصحراء. شكون اللي قال لك داخل؟ شكون اللي قال لك هذا؟ شكون اللي يكذب عليك؟ رئيسك وجنرالك برك كيدفع في الاموال. الرئيس اسمع الرئيس شو قال؟ الرئيس شو قال لكم؟ راكم قلت لك خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك على الصحراء. اسمع والله اسمع، خليني نهضر معاه. موضوع الصحراء باش يبتز به، هذا ما كان هذا موضوع الصحراء غير باش يبتزك به. يدفعوا للدول باش تعترف بها الصحراء الغربية اللي كتقولوا عليها انتم. يا ودي واش بالاعتراف بيكذبوا عليكم يا راجل؟ واش بالاعتراف يكذبوا عليكم؟ لعل ابليس قاعد يكذب عليك. اعتراف واش بالاعتراف؟ اسمع. شوف شوف خويا، ماشي نتوما. عاود شو. شكون اللي كيمثل هاد البوليخاريو؟ ماشي نتوما، نتوما. لا اخي، لا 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 لا، نتوما الاولين كاينين. يمثلوا رواحهم اخي، يمثلوا رواحهم، يمثلوا رواحهم. صلي على النبي يا صديقي، صلي. ولا اسمع اسمع، المؤتمر الثاني في الاتحاد الافريقي، المؤتمر الاتحاد الافريقي الثاني اخي نهضر معاك في المؤتمر الثاني الاتحاد الافريقي، الرئيس تاع بوليزاريو حضر ولا ما حضرش؟ يلا قول لي، جاوبني. احمد، لا ما يحضرش، لا ما حضرش. جاوبني. هذا شوف شوف، هذاك ما يقدرش يقولها لك، هذا يقولها لك حضر. جاوبني، حضر، اسمع، حضر هو وبوريطه حضر، بوريطه في جنبه، ما غاديش يحضر، وبوريطه في جنبه. ما يحضرش، لا لا. ما حضرش. لا ما. وين راك عايش؟ وين راك عايش؟ وين راك عايش؟ تحت الارض؟ لا، عايش انا في المغرب، وانا عايش في جنوب المغرب. إيه، كيف ما حضرش؟ هذيك الصحراء اللي كتقولوا عليها انتم محتلة راني عايش فيها. وانتم يا والله يسهل عليك، اسمع، الله يسهل عليك، عايش فيها. دابا على هذا حساب الاخوان، انتم كتعرفوا كلشي. وجد راسك، راهي انشقاقات في الجيش المروكي، على بالك بها ولا لا؟ هم هربوا، الناس كلها يهربوا. هربوا، كلشي هرب، كلشي. اسمع هذه القضية، اسمع قضية. والله الله يسهل عليك، اسمع اسمع. شوف. والله يسهل عليك بيناتهم. شفنا الفيديوهات. الله عليك الى يوم الدين. والله غير وجد راسك تهضر مورا. من حنا بخير. شوف شوف. بخير، افتح ال cam نشوف كيفاش راك عايش، افتح ال cam نشوف كيفاش راك عايش، قاعد تقول بخير. والله الا عايش مالك، انا شتي عايش مالك من المولود، اما انت كتعاني بصمت. انت كتعاني. انا اللي عايش، اسمع اسمع اسمع، انا عايش في خير دليل. واحد بكم دابا تقربيني دات السيتيرلا، واحد بكم دابا تقربيني دات السيتيرلا دايرة في السطح. نتحداك نتحداك. وانتم ديما نتحداك نتحداك نتحداك، باش غتحداني؟ ترى انت متحدي راسك وعايش في نتحداك بنيه تحتيه. يا ودي والله لا، اسمع، والله الساعة شوف فيديو، اقسم لك بالله، اسمع اسمع، محمد ديالي قال لهم والله لا 24، لا ما راضوا 24 في محمد عندكم في المغرب. راس بالكم على الخزعبلات ما كنشوش. والله لا فيديو عندكم 24. قالوا لا ما عايشين في عالم شوشع وجالسين كتهتروا علينا هنايا. شوشع. شوشع، اسمع بالله، شوشع انسان مريض يا راجل على بليس، شوشع انسان مريض وقيم له، حنا قيم له ودرنا فوق رسالنا ونفتخروا به. اشو هنا انا مستوى طايحة بزاف قوي كاع على بالك. بطل عالمي. بطل عالمي. اي هذاك اسمع اسمع. هاد الكلمة ونهبط، الله يرحمكم الوالدين. شوشع باش نبينوا له باللي راهو انسان عادي، حتى كنا فيه نقص بصح نبينوا له باللي راهو انسان عادي، حنا ما عندناش هذيك الاشكالية تاع والله وصل العالمية، هذاك وصل العالمية، وصل العالمية. العالمية كما عاود هذا وصل العالمية. راه شايع عليك انت، شايع عليك انت. تضحك على خلق ربي. لا لا، تضحك على خلق ربي.